تحس من عظمه سيد واحد 3 خطرات الناس واش بصح وجايز الملك Sa Majesté le roi محمد السادس، الله يطول في عمره وربي يشافيه ان شاء الله وربي يقدروا يعاونوا. راه جايز منا وجايز كازا. Bon، الشرطة قايمة بالواجب، قوات المساعده، دعوه منظمه، الحي راهي الله يبارك دعوه زاهيه، الغناء، ناس فرحانه، حتى les Africains الله يبارك و les Européens، السواح راهم واقفين يستناو Sa Majesté le roi محمد السادس باش يجوز منا من جهة كازا. عاش الملك. أبطال العزاز، دخول موكب الملك محمد السادس، ما شاء الله، راهو بيبارك. والله يبارك وهذا شرف لينا ورانا قدام المطار، انا نعيط له المطار Casa Port. ربي يبارك وهذا شرف، الناس يتسنى ما شاء الله، ربي يبارك، يستناو في جلالة الملك يدشن هاد le truc في الميناء هنا ويعاود يخرج ان شاء الله ونعاودو نشوفو pour la deuxième fois، نشوفو ال cortège. و c'est dommage ما جاش في سيارة décapotable، c'est normal، جاي يدشن يكون في سيارة مصفحه، هذه هي. ولكن كي يجوز ولا كما نقولوا باش يجوز هكذا ولا يكون في سيارة مصفحه، وشفنا جلاله الملك ما شاء الله يسوق بوحدو des fois بلا la protection، بلا كذا بلا كذا. شحال من خطره دارت الامورات هذه ما شاء الله جميلة في الرباط، وين كان يخرج بسيارة تاعو ويسوق والناس تصور معاه والبروتوكول ما كانش، وربي يبارك ما شاء الله، و ça fait vraiment plaisir.